با صباح مالا. وكاين واحد المثل قال لك اللي حبوا ربي يزين له خلقه. Au moins, au moins, au moins, au moins كان جيتي beau gosse شوي معليش، والله ما تغير. كان رحتي غسلتي الحوافر هذوك. ايه كان جيت نحكم في البلاد هذه غير شوي، نعطيك 5 سنين تشميخ وعامين كي صابت tronçonneuse. Il est capable نلقاو في ظهرك صخرة الأم. Dégueulasse. الله لي تربحك. تسبي في أمة محمد ما تحشميش. بس علاش تحشمي؟ كان جا عندك أصل والله مفصل وعندك زغبة تاع حيا وزغبة تاع ضمير يأنبك. مادام سبيتي الجزائريين سبيتي أصلك. بصح حنا الجزائريين صح. يا واحد المقيحة. واحد الفايحة. يا واحد المزلشة، ماشي فايحة، مزلشة. تي والبارفان ومنها الحماية والشوارب، وش فيك يعجب؟ قولي لي برك وش فيك يعجب؟ والله غير تقولي لي وش فيك يعجب برك. إذا وش اللي حيرني أنا؟ ما عندك لحن مليح، ما عندك صوت مليح، ما عندك taille مليحة، ما عندك visage مليحة، ما عندك شعر مليح، ما عندك peau مليح، ما فيك والو يعجب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا لطيف. تليفون ما بش درنا عليك، التليفون ما بش يركب. إذي جر copier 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 لينا copier.